سلام لمون كم زلمود أو هلو كنا تتذكروا حدش زينة تطبع حبار كنرين كفال إيرترا تتلفا زور غدورن أبسوم من زي عمرت تجري دبدب زفتسمت عين منكس فيدرال أبو علي تجري بزفتسمت متقعت الدرون 10 سبات كم استقتلون نوجع نفرتنا من سوايا أتوا خمسة لوات قاليسو عصبنا إثيوبيا موبايل لونة إيرترا مجهزة يكونن قبل تزاريبو درون ودقة استراتيجيك درون إثيوبيا توقع ودقة تباهيلو بإثيوبيا تون استراتيجيك درون تتلفا أبري كبابي كم زورغات قاليسو بحيثات مكفال إيرترا تتلفا زورغات درون أبسوم من زي عمرت تجري دبدب زفتسمت عين الدرون كم زخونة تحبيريو كتاب حزب بوغن إيرترا يكون بوغن إثيوبيا زتبالي نقريلن دحرم عمشاش درون بإثيوبيا زوافرا درونات من قصاص كم زغنسا تحبيريو حيثات مكفال إيرترا درونن ترى درون حويسو سفلا لي زمان أو تكنولوجي تعطيقو قبل مدهاندية قداي تسحفلو قاليسو مدبر كابيل لارس مخانا استقلت ناي كونات نفاريت ناب كتما مصوا مئتوا تقاليسو اتا رودا ايرلاين IL 62 ام زخونت نفاريت وقع كاب تهران تبقيسا نابودا بايت كتما مصوا معلاباون زو سخت مجلس زحلف اواناتون تمساسال براتات تخايد منبارو يحبار كالي بي 4 شوعتن 28 حاد ايه بزبل مللا يتفلت كالي مسئرا متأسهر زلوا نفاريت وقعوان اب كتما مصوا زحلف ورح عالبا منبارا تحابريت يقلص دك عبيتي صلتهم يفعلن كبل أبرها جحمايتها محتين زحلفوا عصرت معتقد خبينا مرمرة سمون كني يأخذ دمنا بتسينا وانا أوبريشن كفلية تسلا زلقو حزونا سي عبينا يطلع حاجزهم قبل يقلت كبل تزاري بلو أبرها جحماينا بعد 5 درخان بسلام يملسخا مريم سودا صلال طولخان نسخم لا صلت حاجزوا متقعت الدرون 10 سبات كم زقتله قاليصو ابز حلفه معلتات حيلتات تجري بلعل عفار متقعت فصيمهم بوتاتا تقاصيروم نحرم بالو منكس فيدرال ابو علي تجري بزفصم متقعت الدرون 10 سبات كم استقتلون كالوت 20 كلتا كم زقسلون AFP نحاده بعد سلطان حوحات بمتقاس صبصيبو مدبر زينا AFP تمالاب زوصو حبريتا متقعت الدرون زبصح قدات زرزر حبريتا زوصو خوينو 16 سبات كم استقتلون 20 كلتا كم زقسلو قاليصو دم جنرال ناي حج امباسادر باج ادبالي بسون اديس بارادايم استبحال يوتيوب channel ابز ገበረ ቃለ መሕተትወን ዓሰብና ኢትዮጵያ ሞባይል ለውነት ኤርትራ መጋህሳ ይኮነን ክብል ተዛሪቡ ሃገሩ ኣብ ልዕሊ ዓሰብ ታሪኻዊ ምምሕዳራዊ መሰልዋነት ከም ዝነበራ ዝሞገተ እቲ ላዕላዊ ኣዛዝ ሰራዊት ነበር ዓሰብና ኢትዮጵያ ዝበልናሉ ምኽንያት ናይ ኢትዮጵያ ስለ ዝኾነ እዩ ሚእታዊት ፕሬድ ዓሰብና ኢትዮጵያ ክብል ብሓይለ ቃል ክዛረብ ተሰሚዑ نزمرد أتايلو زقروا دما إثيوبيا بفلاي أبوان سرعة درج 5 رأس ممحدار نيروا زبلا خوينو عصب رأس ممحدار كابزنا برو حدا خوينو إيرترا ورأس زخالات حدا ممحدار نيرا إلو بزم السرت إيرترا دحرنا 3 عامات ناس قبرو تقالسه ناس هاجر كتكون كلا عصب حيزا يكونتن هاجر كتكون زقبا بمبال إيرترا أبتعت مجزأتها ممحدار إثيوبيا نيرا تبلا له موجت لك عيكونان إلو عصب نوسخ الله زبلا أبدي شابا نبرة إيرتراويو عصب وسيخلا منبر عصبنا إثيوبيا هابتي إلو كم تبغل سمنا زبلو وزلو هو بحيلكم مسجدكم أبد شابان أسمران حيل فاتيركم مسجاجر منجستن كلهم بحيل بغل سميكم عصب وسجدكم نسينا نبل زلنا قبل تزاريبو قال شجرنو أير عليه المان تأيقوت سي دمبر كوابي ودك أو درون من هون نبلت تكنيكال نو حجي إبراهيم لما متعتيه ده نو دمبر عفار دمبر وده مارو أتاقوم جولك تترقو دمبرو أتاقوم يتبعنا يسرى دمبر بعفار بقولي تاقوين دون أتاقوم دمبرو أتاقوم GPS اللاتم درون وا نا حاجي إبراهيم في اللغاني هي ذي شو ياتش درون تكنيكال نو عادلين يودك أشو تكنيكال نو كيسوم زم منم زم نوم يباله زم يام زم سيسي أجينا هي اللي أولا يشله مرجع سيلون ده مسلاج እነ ኢልማ ምራሳ ያው ጠፋችኩ አድራሻው ጠፋኩ እንደሚሉ እርግጠኛ ለአብይ ሪፖርት እንደሚያደርጉልኝ እና እንደዛ ነው ነገሩ ያለው ሁኔታ እንደዛ ነው ብዙ ነገሮች አሉ የማይነገሩ ብዬ ነው እነሱ ራሳቸው ያው በቅሎ የጠፋበት ነው በቅሎ የሚፈልገው ወይ ፍየል የጠፋበት ነው ፍየል ጠፋብኝ ብሎ ኮምፕሌን የሚያደርገውና ወይ ተሰረቀብኝ ምናምን የሚለው ወይ ሽፍታ አረዳት ፍየሌን አረዳብኝ ምናምን ብሎ ኮምፕሌን የሚያደርገው ባለ ፍየሉ ነው የራሱ ጉዳይ ነው ራስ ማውራት አለበት ሌላ ለጠቅላላ ዕውቀት ነው የተናገርኩት መረጃ ነው ሌላ ጊዜ ቢሆን አንድ ቀን ይተነተናል አሁንም ያልኩት